ركزوا على أهدافكم وغاياتكم، واجتنبوا مشتتات الطريق التي من أهمها الجدل وتتبع الأمور التي لا تعنيك الآن في دينك. ركزوا على أهدافكم الكبيرة. أنت تريد أن تطلب العلم الشرعي لتكون عالما، أنت تريد أن تتعلم كثيرا من أمور دينك لتنفع أمتك، أنت تريد أن تحصن نفسك وأن تتعلم وتقرأ لتكون مؤمنا ثابتا أمام الفتن والشهوات والشبهات، ولتكون مناصرا لهذا الدين بالحجة والبيان والبرهان. ركز على هدفك، لا تدخل في النقاشات والجدليات الموجودة في شبكات التواصل. فلان قال فلان أخطأ، ليش ما نرد على اللي أخطأ كذا إلى آخره. هذا كله ليس الآن.